المغرب البلد اللي راح ينظم ما عندوش الحق ينظم، ما عندوش قانون، ما عنده حتى حاجه هكذا. لو كان نتكلم منطق تاع القوانين دون ان نتكلم على الكولاسه، والبلد اللي تتكلم عليه كانت عنده فرصه في 2015 ورفضها وانسحب قانونيا. نعم، ما عندوش الحق ينظم. طبعا الى مشكل السياسي واش معناتها يضغطوا علينا من الناحيه الرياضيه وما يقدروش. معناتها المكتب التنفيذي هو اللي درناه بلا المغرب وجاز. المكتب التنفيذي هو اللي قرر. ولكن المكتب التنفيذي للكاف الرئيس تاعو من جنوب افريقيا، هو عنده قوه، هو عنده وزن. لو ما تصيبش الشخصيات كما هذه في الوقت تاع اللي تسحقهم، واش دير بهم؟ وراي العلاقات الطيبه ايضا. شوف حنا نتكلموا عليه. اللي حطوه ما عندوش وزن. خليني نقول لك، اللي حطوه اللي يديروه ما عندوش وزن، لانه موتسيبي ماهوش منتخب. كانت عندهم قناعه المسؤولين تاع الكاف، هو تفاهم يقول مع رئيس الاتحاديه المغربيه، قال له حضروا روحكم رايحين نحيوا لهم نزعوا لهم، ثم وجدوا الدوسي. لكن اليوم بان باللي هادو تلاعبات، كان برك يهرب في العين. درك اليوم هما راهم فراوها وخداو قرار تاع المغرب، هما ديجا صابوا المبررات باش يقسيو نيجيريا، قال لي عندهم دي بروبليم دو سيكوريتي. ولكن في لي ستاتيو تاعكم كي تجيو تمدوا الاورغانيزاسيون تاع لا كوب دافريك، هذا الارغيومون هذا ما كاش. يلحبوا صح يجبدوا لهم الارغيومون تاع بروبليم سيكوريتير، لازم تدخلوها تقننوها في دفتر الشروط. دفتر الشروط ما تجيش معناتها هم اللي شوف اللي هو تحسين حاصل اللي هو المغرب، لانه في الكوميتي دور اكزيكوتيف كاين فوزي لقجع. نروحوا نعاودوا نقولوا تما القرار يتخذ في الاكزيكوتيف، وفي الاكزيكوتيف كاين لجنه تنفيذيه، كاين دو نيفو في الاكزيكوتيف، كاين ناس اللي عندهم سلطه القرار، وكاين اللي عمروا بهم لا في دو ماتش هكذا تاع اللي يديروا بهم عندهم القرار منهم المغربي هذايا. هذا رفيق، هاد الناس هذو حنا نهضروا نقولوا لازم الجزائر دير الدبلوماسيه الرياضيه وتدخل، يعني الهضره برك، لان في الميدان ما تجسدش كاع. هذا الرئيس تاع الاتحاديه المغربيه لكره القدم على الاقل عنده 10 سنين هو رئيس اتحاديه على الاقل. هذه ذكرتها ايضا صح. احنا اليوم في 6 سنين 2017 5 سنين ولا 6 سنين رانا كونسومينا 3 بريزيدون، 3 رؤساء. مصدوم جدا لا غير مصدوم لدرجه انك ما تصورش. لقجع رجل دوله، تكون الامور بنسبه كبيره حسبت. لاقوك وعلاش؟ حنا على بالنا باللي كاين علاقات، وخاصه راك داخل في حرب. فوزي لقجع لا عام من السلطات تاوعو وعنده نفوذ في الكاف وفي الفيفا. ما قالك نحبوا الجزائر تربح، حنا جوري بريفيري لقجع رجل دوله. في افريقيا عنده قلت لك علاقات دبلوماسيه اللي حنا ما استمرناش فيها. اون لوجيك، لازم نهضروا بان لوجيك، الا غاب المنطق ما نقدروش نهضروا. وعنده نفوذ. اليوم انا نقول لك نعطيك مثال، ما تقدرش تروح تدخل سباق تاع الخيول وانت راكب فوق بوني، صح، باين باللي انت هو الاخراني، صح. الناس كاين دي شوفو دو كورس، صح. تقول لي مراد انه الجزائر حاضره في الهيئات الدوليه؟ ما كاش مراد، ما كاش، حنا ما عندناش، لانه اليوم ولات كلش امور مسيسه. قلت لك حنا بلدنا هي الجزائر، والدوله تاعنا هي الدوله الجزائريه، لو مثلها سيد الرئيس عبد المجيد تبون. حنا الصحراء الغربيه هذه لما المغرب نظمت كاس افريقيا في منطقه العيون المحتله، ولا واحد في الجزائر دار تنديد على المغرب كي نظمت كاس افريقيا داخل القاعات في العيون المحتله. الفيدراليه الجزائريه لكره قدم دارت اعلان صحفي ودارته في لو سيت اوفيسيال تاع لافاف، بعثت للكاف تنديد رسمي ويدخلنا في صراع مع الكاف ودخلنا في صراع مع المغرب. المهم كارثه وخلاص، هذا يعني لازم كارثه وما نقربوش بعضنا البعض، وتجي هذه مجموعه تقسي مجموعه اخرى كما قلنا منذ قليل، خلاص هذه نزوات. اليوم الجزائر اللي مراد مسح الديون الكثير من اكثر من 15 ولا 16 دوله افريقيه، الجزائر اللي تلعب دور محوري في العلاقات السياسيه، الجزائر اللي عندها وزن على الساحه الدوليه فيما يخص الصراعات المحوريه اللي راهي في المالي واللي راهي كذا واللي راهي كذا،
ما عندناش حنا واحد اللي يدافع عن حقوق الجزائر كرويا. الجزائر لن تنظم لا 2025 ولا 2027، ولو انه في الكواليس قلناها اكثر من مره انه المغرب فازت بتنظيم كاس افريقيا للامم 2025 و2027 ماشيه للسنغال بطل كاس افريقيا للامم 2022 في الكاميرون. هذا كلام حفيظ الدراجي في المقال، يقول قبل كل هذا ينتظر ان يخاطب الاتحاد الجزائري الكاف ويعتذر عن تنظيم اي حدث رياضي قاري الى اشعار اخر بعد ان تبين ان الامر لم يعد من اولويات الرئيس الجديد ومكتبه في فتره زمنيه لا تتجاوز السنه والنصف تنتهي بانتهاء العهده الاولمبيه الحاليه، خاصه بعد ان اتضح مع الوقت ان الامور حسمت من زمان لصالح المغرب والسنغال ونيجيريا وبنين رغم كل الجهود التي بذلتها الجزائر في بناء الملاعب والمنشآت. هذا استباق، هذه نقطه ضعف كبير. هي ما حبيت درجه راه عنده مصادر. لا مصادر مش مصادر. انا باقي معناها سامحني يا اخويا محمد. شو يا اخويا شو هذه يا اخويا، انت تقدم الترشح نتاعك كدوله ولو معناها عندك انت داري ماري اللي باش تاخذها السنغال، انافس وقدم الدوسي نتاعي وانافس سور لو تيران. محمد راي شوف امين تو صحيح في الكلمه الاخرانيه هو يمكن يمكن الرؤيه نتاعي انا، لانه تويكا الصادي انسج على منوال السعودي اللي هو استبق الامور وسحب الترشح نتاعو. هو راه مش استبق كيكا محمد، فما معلومات. خرج فوزي لكجع قدام البرلمان المغربي قال لو كان 2025 راهو عندنا نحن. بالضبط، كي شاف انحياز للملف المغربي هو استبق الامور، ولكن هذا يلزم يتوفر في رئيس الفاف اللي جديد. علاش؟ لانك يلزمك تكون عندك درايه بكواليس الكاف بريمو، سكوندو لانك عندك عده تحديات اخرى. اول حاجه لانك المنشات الرياضيه والملاعب وبرشا امور، وما تنساش اللي انت يلزمك تكون باش تحط في بالك بالقدا اللي انت راك عندك كونكورون، وتخلقت الكونكورونس هذه في الاعوام الاخيره ما بينك وما بين المغرب وقوات. وكي تجي تشوف تقول رئيس الاتحاد المغربي، كي تشوف تقول لقجع، يعني يلزمك تقرا له 1000 حساب. يمكن هذه نقطة ذكية من صادي في الامور هذه، يعني لانه امور محسوبة في كل الحالات نوعا ما. به ولكجع تاثير لكجع في الكاف واضح. الجزائر اشتكت للكاف من خلال المراسلة الرسمية عندما صرح فوزي لكجع من البرلمان انه كأس افريقيا 2025 تنظيم كأس افريقيا سيكون من نصيب المغرب. تبون هو رهينة، لا نتحدث عن رئيس حقيقي. تبون يردد ما قيل له، يقال ما قال له كما تقول الببغاء، لأن ما قيل يستحى من ذكره. وإذا أرادوا سجننا السجن أحب إلي مما يدعون إليه، وإذا أرادوا قتلنا فكتب القتل والقتال علينا وعلى الغانيات جر الذيول كما يقول الشاعر. طيب. لا يستطيع أن يراجع رقما خياليا وهميا لا يمكن أن يتحقق، يغرق البلاد ويغرق العباد. إلى بلاد انطلقت ببرنامج تحلية مياه البحر، وسنصل مع نهاية سنة 2024 إلى إنتاج 1,300,000,000 متر مكعب يوميا. الجزائر تنتج 1,300,000,000 متر مكعب من المياه. هناك من تهكم بهذا التصريح وقال خلاص صار الجزائر ليس لها حدود بحرية نهائيا. تبون واجهة سياسية، عندما تسمعون إلى كلامه أو خطابه فاعلموا أنه يردد ما قيل له. خليفة في قفص بين وصيف وبغاء، يقال ما قال له كما تقول الببغاء، لأن ما قيل وبعض ما قيل يستحى من ذكره. هذا ببساطة النظام الذي يبنى على الكذب والتضليل وتزوير الحقائق. احنا عندنا دولة في التلفزة، عندنا مجموعة نتاع إعلام أبواق أتباع أذناب، يعني في الحقيقة يسيرهم واحد يقطع البرامج وموضوع التبون. وهذا التضخيم الإعلامي والجرائد تبعث وتطبع وتدفع إلى الآخر بعناوين وهمية. هذا تبون لا يمثل الشعب الجزائري، ولا بد علينا أن نعرف بأنه مجرد واجهة. هذا ما لم نقل هو رهينة في يد من جاءوا به
هو لا يتحرك من تلقاء نفسه، وهو لا يخطب من رأسه ومن بنات أفكاره. هو تصنع له الخطب وتصنع له المناسبات وتصنع له الأشياء.